امينه كارداش. شوف ديك الملائكة ما شاء الله، شوف داك الملاك اللي انا نوريه لك دوك انا. شوف ما شاء الله، شوف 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 ما شاء الله. راك تشوف ملاك كيما هذا، راك تشوف ما شاء الله. ها خويا شفت؟ تي بي. وقتاش اللي عنده دراهم يتحاسب في الجزائر؟ كادر بيج بوس زلة ياك. اوكي مليح. هادي امينه كارداش البارح في الليل في ولاية وهران، فيلا في سيتي جمال. كانت فيلا في سيتي جمال في ولاية وهران. حكموها مع 3 بنات مراهقين des mineurs و5 رجال. راك معايا؟ وكي دخلوا للدار السلطات واللي كانوا يتحققوا في الامر هذا، لقاو 50 غرام من مادة الكوكايين. Ça fait peur. يطلقوا واحد ويشدوا واحد. أمينة كارداش. Pourtant تباني ب gentille، تباني هكاك gentille زعما وجهك وعندك الخانات في وجهك، زعما من هذوك الجور زعما اللي تشوفيه تثق فيه direct، تقول non هادي ما تقدرش هذاك الشيء ديرو. فيلا في سيتي جمال. كي يدخلوا عندكم مصالح الامن للدار تقبضوا على 50 غرام من مادة الكوكايين، ومعاك des mineurs في الدار في الفيلا. ما على بالكش باللي كنتي تحت الرقابة البصرية ولا ما على بالكش؟ هادي باش شغل ترهجي في بنات بلادك وولاد بلادك وانتي ما جايباش اصلا خبر واش راكي ديري. بصح الحمد لله دوك اللي تم القاء القبض عليك، نتهناو منك دوك انتي تاني. ناقص واحد في ولاية وهران، parce que نهار كانوا يهضروا عليك ونهار كانوا يقولوا كدا ومنا وملهيه، كنا نقولوا مسكينة ظلموها. شكون هادي؟ هادي وحدة من ولاية وهران واسمها أمينة قرداش. قرداش زعما بالفرنسي كارداش، وهي بالعربية كي تقراها أمينة قرداش. فستو كاع البنات وفستو كاع الدراري ومازالني نهضر. les crimes هادو لم يصرا، وهاد جميع جريمة راهي تصرا في الجزائر تلقى 90% من التعاطي هاد التقنبيع اللي راكم نتوما تبيعوه للناس. Parce que علاش كي تجي تشوفي انسان هكذا كيما انتي هكذا، شوفي تقولي هادي نشك فيها انا، هادي نشك فيها انا. On dirait pas. Et bien sûr la violente هادي bien sûr ما تشكيش فيها انت. انت لو كان تكوني محققة ولا تكوني كذا، لو كان ما تبعوهاش وكملوا معاها في الاخير. لحقت الحكاية البارح في الليل، تمكنت فرقة مكافحة الجريمة بولاية وهران صدموا لسيتي جمال، كاينة فيلا تما ساكنين فيها هما، وكانوا داخل الدار 3 mineurs. ثلاث بنات des mineures، اسمع مليح، des mineures كانوا معاهم خمسة رجال، تسمى ثلاث بنات معاهم خمسة رجال، وبالك يكونوا بناتها، non ما نقدروش ولا كلا لا، بالك يكونوا بناتها non. و50 غرام تاع غبرة واش درنا؟ ديالي انا. دوك مبروك عليك، تروحي بوحدة وكر للدعارة، تعاطي المخدرات، تكوين جماعة أشرار، بوحدة طويلة بإذن الله. دوك يديروا لها التحليل بالك يلقاوها فارينة ولا لا لا، دوك يديروا لها التحليل يقولوا بالك هذيك فارينة، ما كاش كيفاش، راهم غالطين. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. تبيعي الغبرة لبنات صغار وتخدموا ببنات صغار.